عارف اتعلمت ايه مؤخرا بعد وقعات كتيرة؟ اتعلمت ان اهم حاجة في الدنيا كلها نفسيتك، وان هي اولوية اكتر من الصحة نفسها. عشان طول ما نفسيتك متوازنة هتعرف تاخد بالك كويس قوي من صحتك واكلك. وان الدنيا شراء وبيع، لازم هتشتري حاجات وهتبيع حاجات، ومحدش بياخد كل حاجة. وحرفيا كل حاجة بتشتريها ليها مقابل وتمن، سواء بقى كانت نجاح، تفوق، راحة بال وسلام نفسي، هكذا. فنصيحتي ليك وسط العالم المجنون المتسارع ده ان انت بجد لازم تركز على ان نفسيتك طول الوقت تكون متوازنة. كمان اتعلمت ان انا لازم اخلي التودو ليست بتاعتي وطموحاتي منطقية وواقعية حسب الوقت المتاح بالنسبة لي وحسب قدراتي، وان بجد مش مطلوب مني طول الوقت اني لازم ابقى سوبر وومن وطول الوقت بضغط على نفسي، عشان ده بجد مرهق وقاتل نفسيا. في اوقات بقى محدودة فعلا لازم تضطري تبقي سوبر وومن، هي دي الاوقات بس اللي محتاجة تعملي كده، مش طول الوقت عشان تحافظي على نفسيتك. اتفقنا؟